شريت المخدرات من ال deep web ودابا هما تابعيني. ما غنكذبش عليكم وغنقول لكم بلي انا انسان مثالي. قبل كنت كنحتفل الوقت كامل ومدمن على المخدرات وكنشرب بكميات كبيره. انا ما كنفتخرش بهذا الشيء، ولكن ما كانت عندي حتى شي عائلة ولا صحاب اللي يخافوا عليا. داكشي علاش كنت كنقول لراسي علاش لا. ما كان عندي حتى شي programme من وراء الثانوي وكنت كنستمتع بالوقت ديالي وصافي. ولكن حيت داكشي ماشي قانوني كان خطر عليا نتشد في الحبس اولا نشري شي حاجة مغشوشه. هادشي ما كنتش باغي ندوز منه صراحه. داكشي علاش مشيت لل deep web. تخيلوا معايا بلاصة في الانترنت كتقدر تشري منها احسن الانواع وكيصيفطوها لك حتى الباب ديال الدار بلا مغامرة وسط الغابة ولا تخلط مع ناس مشبوهين. وكانوا الناس كيحطوا التقييمات ديالهم على تجربتهم مع كل حبه. ولكن مع الوقت بزاف من هاد المواقع اختفات. واش هما اللي حبسوا ولا المكتب التحقيقات الفيدرالية دار خدمته؟ حد ما عارف. وبسبب هاد الشيء اضطريت نتعمق اكثر في ال deep web. كانت الاغلبية تاع هاد المواقع ما بقاتش، واللي بقاو كان داكشي اللي عندهم المفعول ديالو ضعيف. واخيرا الابحاث ديالي وصلتني لنتيجة. كانت واحد البلاصة ما عمرني سمعت بيها، كانت سلعتهم رخيصة والموقع كان احترافي. يقدر يبان لكم هادشي غبي، ولكن الموقع مصمم مزيان، اذا كاينه فرصة اكثر باش يثقوا فيك الناس. هاد الموقع ما كانتش عنده حتى سميه، كان عنده غير واحد الشعار فيه حبه ديال الدواء في وسط واحد الهدف ديال الرماية. كان عنده غير منتج واحد اللي كيبيع، ولكن كانت التقييمات عليه عالية بزاف من ناس مختلفين ولهجات ولغات مختلفة. فاش شفت هاد الشيء قررت نشري حزمه عطله نهاية الاسبوع فيها 3 الحبات، كانت هي ارخص وحده. وصلتني ال commande في الجمعة اللي من بعد. قبل ما تبدا السهرة ديالي مزيان، هادشي اللي بغيت. وجدت راسي لواحد الليلة زوينة في المدينة. كليت الحبة الاولى قبل ما نخرج، وبطبيعة الحال قبل ما ناكلها تاكدت واش الجرعة كتناسب الوزن ديالي والتجارب ديالي السابقة، حيت عارف الخطر تاع overdose. خرجت من الدار وانا مستعد نضيع ليلة اخرى من حياتي والظلام. ما فهمت والو، واش مشيت لشي boîte، واش سخفت؟ كان كلشي مضبب. ما عقلتش على راسي حتى فقت على الارض كانت بالخشب. كانت البلاصة مظلمة، هي صراحة نعمه باش ما يضرونيش عيني، ولكن كتخلع في نفس الوقت. ما كانوش بزاف ديال الحوايج في ديك البلاصة اللي كنت فيها، غير ماريو وشي كراسة معفنين، وكانوا شراجم مغطين بالخشب وبخاميات لونها غامق. وعلى الارض كانوا 3 ديال الناس غراب عليا عمرني شفتهم.